بحبك يا سوسو، كل سنة وانتي طيبة. انتي فين ولادك؟ ولادي مرضتش اجيبهم عشان ما يزعجوكيش، تفكريهم؟ اه طبعا طبعا فاكراهم. وفي حد ينسى احفاده برضو؟ دول احلى حاجة في الدنيا، كان نفسي تجيبيهم معاكي. اسمعي يا فرح، خدي بالك منهم يا حبيبتي، على قد تعبك فيهم على قد ما هيسندوكي، دول عوضك في الدنيا. شوفي شوفي كلكم حواليا ازاي. صح، عندك حق يا حبيبتي، عندك حق. ربنا يخليكي لينا يا سوسو، حقك عليا، معلش انا تعبتك كتير انا عارف. لا يا حبيبي لا، ما تعبتنيش خالص. طب على فكره بقى، انت اطيب واحد فيهم، بس لو تركز كده وتبطل فهلوة ده هتبقى حاجة كبيرة قوي. أوعدك إن أنا هعمل كده. انتي كويس، أنا بحبك وأنا كمان بموت فيكي، انتي أمي يا حبيبتي، انتوا كلكم ولادي وأنا بحبكم كلكم، أحبكم كلكم. اه زينب طبعا، دي زينب، دي حبيبتي. انا شايفك عماله تدلعي فيهم كلهم، نسيتي فريد؟ نسيتيني؟ كل الكلام اللي في الدنيا ما يكفيش اللي جوايا ليك، وانت عارف يا حبيبي انت الغالي. كل اللي عايز اقوله لك، خليك كده دايما زي ما انت، ما تبطلش تكون فريد، انت ما بيجيش من وراك غير الخير وبس، الخير وبس يا حبيبي.